فيه الزمان صعيب وكثر فيه العيب. راه شفناهم من بعيد وقلنا هادي ناس زوينة، حتى قربنا منهم عاد بانت لينا الحقيقة، وندمنا على النهار اللي مشينا فيه عندهم، وندمنا على النهار اللي مشينا فيه عندهم. ايوا ديما دير دخانك فوق دخان عدوك، راه الارض حمات وما لقيت ليها سلوم. بعد المرات الحاجة اللي ما تجيبكش بالخاطر تجيبك بزز منك. وقالوا زمان اللي يعرف عزو كلام الناس ما يهزو. وقالوا الوالا كاين اللي يستنى غير السبه ويسل الخيط من الكبه، ومن حبه يدير قبه. ايوا هذاك الشيء اللي غدير غدا حسن تسبقوا اليوم، راه في هاد الزمان حسن برك بوحدك ونوض بوحدك، على ربي تخرج غير سالم، راه عمرك ما تزرب حتى يرتاح القلب وتوالف. ايه قالوا الوالا بعد المرات النعاس على التراب تحلى النومة، وساعات على الحرير يطير النعاس، وساعات يحلى المرار في القرجوطه. ايوا في هاد الدنيا راه كاين المكتوب وكاين الزهر، وراه كاين اللي راقد على الحرير وكاين اللي راقد على الجمر. ايوا وكاين اللي زهرو صد وعطاه بالظهر. ايوا نخليكم دابا والحديث قياس، وتحية للناس اللي تفهم المعاني. دابا بغيتكم تكملوا لي هاد المثال: اللي قطع شي خشبه واش يجرها ولا يسقيها؟